اتفرجتوا امبارح على ماتش النادي الاهلي؟ رائع. اتفرجنا بالفعل، كان في متابعه من داخل الفندق. اللعيبه كانوا بيتفرجوا على عبر النت على اجواء مباراه النادي الاهلي، وكان في ايضا يمكن ضربات الجزاء كله اتفرج عليها، وكان في متابعه خلال الذهاب الى التدريب، وكان في زعل كبير جدا لخروج النادي الاهلي، لان انت عارف دلوقتي خروج النادي الاهلي وموجود معاه الاهلي ليبار الرجاء بطولة الكونفدرالية. ان شاء الله الزمالك باذن الله يصعد النهارده. بطولة الكونفدرالية نار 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 السنة دي، يعني فيها فرق كبيرة جدا، فرقة من المريخ او الترجي هتنضم ليهم. يعني اعتقد الكونفدرالية يعني زيها زي دوري ابطال افريقيا بالظبط، بنسبة او بقوة الفرق اللي موجودة فيها كابتن سيف، فرق عريقة وعلى مستوى كبير جدا، وكلها فرق حصلت على بطولة كأس افريقيا للابطال. يعني اعتقد ان هي هتبقى بطولة قوية جدا، حتى الكونفدرالية لن تكون بطولة سهلة. بعد اليوم كان في حزن كبير طبعا على هزيمة النادي الأهلي. بنشوف في النت حاجات، الناس بتتكلم على لعيبة الزمالك فرحانة في لعيبة الأهلي، لا بالعكس تماما. لكن كلام فارغ طبعا، كلام فارغ. حاجة جديدة في كلام فارغ، والكلام ده أنا موجود ليس له أساس من الصحة. لكن في نفس الوقت لما الكلام اتكلم او حضر الكلام عن ممكن مقابله ان شاء الله مش عايزين نقاطع فوز الزمالك وممكن يتقابل مع الاهلي، لعيبه الزمالك لاول مره اشوف حاجه ما شفتهاش قبل كده. ما عندهمش اي رهبه، ما عندهمش اي حاجه من مقابله النادي الاهلي، يعني ما عندهمش اي مشكله خالص. بيتمنوا مقابله النادي الاهلي. دي حاجه جديده في نادي الزمالك. يعني انا بنقل الجديد اللي على طول كان هنقابل الاهلي فتلاقي يعني لا، لعيبه نادي الزمالك عندها ثقه كبيره في نفسها، الجهاز الفني مديهم ثقه كبيره، الراجل بيشتغل كويس جدا. فيريرا كان بيشتغل في المغرب قبل كده، عنده علاقات قويه جدا. اعتقد ان هيبقى في مفاوضات في المستقبل مع بعض اللعيبه هنا في المغرب من قبل اداره نادي الزمالك. يعني في كلام على بعض، في برضه على بعض المواقع مهيب، في يعني اهتمام اعلامي كبير بالمباراه، وفي ايضا اهتمام ان في اكتر من قناه مغربيه هتنقل اللقاء. بالظبط كابتن سيف. يمكن دلوقتي بننفرد طبعا وجود احمد مرتضى منصور رئيس البعثه، حريص على كل صغيره وكل كبيره. دلوقتي اللعيبه داخلين المحاضره، من بعدها ينزلوا على طول مباشره الى ملعب المباراه. وعايز اقول لكل المشاهدين، مشاهدي تلفزيون الحياه وكل اللي متواجدين بيتفرجوا علينا دلوقتي، ان المباراه طبعا هتقام على القناه المغربيه الرياضيه، يعني وهي موجوده على النايل سات وغير مشفرة. هتنقلها على الهواء مباشرة الساعة 8:30 بتوقيت القاهرة، 9:30 بتوقيت القاهرة، 8:30 بتوقيت المغرب. سوري 8:30 بتوقيت المغرب، 9:30 بتوقيت القاهرة. يعني مصر اللي متقدمة بساعة.